السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. الخوت، تحية لكم كاملين. بالنسبة للخوت، كما كتشوفوا، بلاكار ديال الحيط بالالومنيوم، les étagères سترادي ديكور سونومو، كذلك في ال face غتكون ان شاء الله فورميكا في السونومو، في الحيط التغلاف فورميكا السونومو. بالنسبة للخوت، غلفنا الحيط من الداخل كامل بفورميكا. بالنسبة لنا، بزاف ديال ال clients كيسولونا فورميكا واش مثلا في l'humidité ما يوقع ليها والو؟ ما يوقع ليها والو، ما عندك مناش تخاف. بالنسبة للخوت، نتوما راك عارفين الخدمة ديالي كيفاش دايره، وبزاف ديال ال clients كيتبعوا تبارك الله les vidéos ديالي، خدمت ليهم اكثريه. بالنسبة للخوت، دوزنا فورميكا هنا، ركبنا les étagères والمجوره توشلاش. كما كتعرفوا، كنخدم بالمجوره توشلاش اللي كيجيو بالنسبة صعاب في الخدمه، ولكن كيعطيو واحد المنظر زوين. كيجيو encastrés مع العود، فيهم لا poignées لا والو، بالساروت. بالنسبة للفوق درنا الساروت، هنا باقينا غير السيليكون. ركبنا الفوق، درنا لوطاي في القبص كما كتشوفونا الخوت هنايا. بالنسبة للخوت، فينينا البلاكار انا جهة بالمرايه، اليمين بالمراية وعلى اليسار فورميكا، والفوق فورميكا. ديما معروف الفوق الخوت، بالنسبة لفورميكا كندير double، يعني كندير فورميكا والعود باش يكون ال vento صحيح، ماشي مثلا غير فورميكا بوحدها كيبقى الباب مثلا كيلعب، ما خداماش هذيك الخدمة ديال فورميكا بوحدها. ديما كندير فورميكا والعود. بالنسبة ديما coulisse بالسيروج. دوزنا finition العود لداخل بالسيليكون، ضروري السيليكون، واحد passe رقيق لتحت. غلفنا البلاكار كامل لتحت للفوق. صراحة خدمة زوينة ونقية، بلا ما نحتاج نقول لكم الخوت. الاول الانسان يتعلم شي حاجة تكون نقية وال finition. خوت، ما تنساوش خليو لي ال commentaire، شي commentaire زوين، تقولوا لي كيفاش جا البلاكار ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.